السلام عليكم. والله العظيم يعني معكم حق تسألوا مين هدول، مستحيل نطلع فيكم. والله أنا بالنسبة لي مش نطلع فيكم. أنا بدي أروح. يعني عن جد زودناها وزودنا الغيبة كثير المرة هاي، وإحنا مكاننا الأصلي وين؟ عندكم. ما بعرف شو اللي صار بعد آخر فيديو صورنا، وعدناكم نضل ملتزمين معكم، ومع هيك قطعنا شهر كامل. طيب في هذا الشهر اللي جهزناه محتوى لقناتي وقناة هيا وقناة سيليا كمان، راح تشوفوا محتوى جديد إن شاء الله على الثلاث قنوات. وأحكي لكم شغلة، قررنا أنا وهيا إنه نخلي الفلوجات عندنا كثير عفوية، يعني شو يطلع معنا يطلع. فعشان هيك لو سمحتوا إذا شفتوا شيء غريب ما تسبوا علينا في التعليقات، بصيروا يكتبوا شخيت. هو لسه بشخوا هلا، لهم شهرين بشخوا. كلمة شخيت يعني فرطت، تضلكش تحكيها على اليوتيوب، عيب. إذا شخيت معناها ضحكت، ضحكت شو معناها؟ شخيت؟ الحلو بشادي بفوت بتفاصيل ما إلها أي داعي بالحياة. شخيت. لا ما هو مش على أي كلمة بتحكي شخيت، يعني لازم يكون موضوع كتير بضحك. رح تلاقوا عنا بالبيت كتير ثقافات مختلفة، يعني شادي عنده هذا الجرار اشياء للجيم. والله يا جماعة احكي لكم شغلة، الي تقريبا 3 اشهر ملزم التزام صاروخي بالجيم، والحمد لله وزني بزيد ومبسوط على النتائج. فاللي بحب يشوف يعني نتائجي وعضلاتي وهيك تابعني على الانستغرام. شوف كيف عضلاتي على الانستغرام بيفرقوا عن اليوتيوب كثير، كلهم AI. ليش تحكي لهم؟ ليش ما بيعرفوش هالحكي؟ طيب رح تلاقوا عنا هون اختلاف الثقافات زي ما قلت لكم، شادي بده ينصح وانا بدي اضعف. وكمان استنى استنى بفرجيكم الثلاجة عنا عبارة عن شو. الثلاجة عنا عبارة عن كل منتجات الكيتو. طلعوا، تعرفت على شركة جديدة بتجيب منتجات الكيتو او بتعمل الكيتو، مع اني انا مش ماشي بهذا النظام، بس حبيت انها شو؟ انك تجربي منتجات بلا سكر. الكيتو، لانه كله عن جد بلا سكر، وفيش فيه يا جماعة شو اسمه carbs، يعني المادة اللي بتنصح مش موجودة فيه. اللي انا بتعرف اذا بلاقي نقطة على الارض غير اعجنك عجن. هي انت اعجنك، هاي على لسانك، على الانستغرام تعجنيني وعلى سناب شات ما هو هعجنك اذا طب لا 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 استنى، تعالي اعجنيني، تعالي اعجنيني، يلا اعجنيني، انزلي انزلي اعجنيني انا. هاي خلص بدون ما هي هي كان لازم نيجي نغسل السيارة قبل ما نعمل أي إشي، لأنه السيارة جدا قذرة. قد صار لنا مش غاسلينها أستاذة هيا؟ شهرين. السيارة بتحكي اغسلوني. فجينا على هذه المغسلة، بنحب نغسل فيها أنا وهي. هذه المغسلة عبارة عن مغسلة إلكترونية، بتخلصوا من هون غسيل، بعدها بتيجوا هون وبتنظفوا سيارتكم في إيدكم. فهذه المغسلة جدا جدا بنحبها أنا وهي. وقد صار لنا زباين هون؟ زمان صح؟ يمكن سنة؟ صار لنا سنة تقريبا. طلع طلع. شوفوا ما أحلى الوضع. هيك يرش علي هيك صابونة. طلعوا هون ايش كاتبين لكم: ما بحك جلدك الا ظفرك. هون بتجيبوا هاي بتشفطوا فيها كل القذرات الموجودة في السيارة. والله لا يورجيكم السيارة قديش قذرة، يعني مش عارفة ايش اقول لكم بصراحة. بسبب سيليا وبنتها، بسبب سيليا وبنتها، بسبب شادي وبنتها، ايه بسبب شادي وبنتها. اوعي ليش نزلتيه؟ امسح منيح بس. طب ارفع ارفع الازاز بتوسخ، ارفع لامسح وجهك هسه. طبعا الفطور الفلسطيني قبل ما نبلش شغل باي اشي وقبل ما نرتب اي اشي، غسلنا السيارة وجبنا يا جماعة، جبنا بيضة هوت دوغ مع بيض وزعتر وزعتر. فهيك الوجبة جدا متكاملة، هون في بروتين وهون في كربوهيدرات، صح؟ انت سبب خراب ال diet. طيب يا جماعة، احنا انا وهيا مدمنين افطار معجنات، دائما بنحب نجيب هذا النوع من المعجنات لانه عن جد عن جد بشهي. اكتبوا لنا شو فطوركم الفلسطيني المفضل. احنا حاطين زيت زعتر كمان، كمان مخلل. احنا واقفين بنفطر على باب مدرسة سيليا، مش مسترجين ننزل الا على الوقت. ليش؟ لانه تخريجها قرب، وما افرجيكم التحضيرات والتجهيزات للتخريج، تقولوا تخريج جامعة. استنوا فيديو تخريج على قناة سيسي على اليوتيوب. أيوة. على فكرة سيسي عندها قناة عليها 100,000، نزلنا عليها فيديو واحد بس، فراح احط لكم الرابط تحت في التعليق الاول، روحوا اعملوا لها كلكم subscribe. حط قناتي. قناتك الأعلى. اجت سيسي، روحت من المدرسة، كيف يومك كان؟ حلو كثير. شو عملتي؟ مس جابت لي هدية. ايش هي؟ جابت لي fairy. شو جابت لي؟ fairy يعني أجنحة الفراشة ومعها عصاية. fairy أجنحة الملائكة صح؟ wow. طيب شو عملتوا كمان؟ مشكلة لما تكون انت دارس بحكومة وبنتك بخاصة هيك بصير فيك. الناس طعمتني من كل شيء كله. تمزحي. طيب شو دربتوا للتخريج؟ كل شيء. هات أغنية سريعة من التخريج. يلا اعطينا واحدة هيك في المسرحية. ايش؟ إنجليزية ولا عربية؟ إنجليزية. شوف. And the music comes on, I stand proudly. Today I graduate. The people clap, the people cheer for me, for you, for us. Sorry. Tin, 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 tin. Thank you, my school. Thank you, my teacher. Thank you, my friends. You are in my heart, in my heart. You are always in my heart. توم توم. ايش هالشطارة هاي؟ See, see, and you are always in my heart. فيديو منتجات غريبة من عند برادا. بس هذا الفيديو وين هينزل؟ على قناتي. الله. تعرفي انه لازم اجيب لك الدرع رح يوصلك؟ تعرفي؟ عادي هيك فيش اي feelings؟ ولا درع وصل لي، هذا اول درع. احلى درع. يعني وأحلى نعمل له جنس في unboxing. العالم. unboxing درع. طبعا بعد مشوار طويل وعويص تغلبنا في الطريق كثير وكانت ازمة، وطلع اخر شيء براذرز مسكر، بيفتح بكره والمنتجات لسه مش واصله في المخازن، فبكرة راح نروح عليه ونجيب الاغراض. بس بدي اسالك سؤال انت. تعال، ايش هذا؟ ايش هذا يا هيا؟ اقول لك. ايش هذا؟ قولي لي، قولي لي. اشرح لك انا كهيا، هذا كنت ادور عليه. سيسي، هذا منظر بابا؟ اشرح لك. سيسي اللي بتحكي، هذا منظر بابا ولا مش منظر؟ منظر حلو؟ هذا منظر حلو؟ اشرح لك. منظر. اشرح لك، بس انا ما فيش عندي مخزن بالبيت. فمخزنك في السيارة. هي. ما شاء الله، شوفوا المخزن ايش فيه، بتلاقوا لها بوت هون، بتلاقوا مي نص قنينة، بتلاقوا مين هان؟ لزقات، ايش في كمان بابا؟ لزقات يا دول. لزقاتك؟ اي علي انا. دكتورتنا هي، دكتورتنا الصغيرة. اشوف. هاي اللي جابت لك اياها الماس؟ ايه. هاي هاي هاي. ايش اسمها؟ fairy. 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 نشوف. جنحان ملاك ما احلاهم. اشوف. اشوف، wow. بدي اغير. طب اصبري بس نقيسهم هلا، تعالي. ماما. طب تعي. wow. ماما شوفي كمان. ابراكادابرا. تعالي انا امسك اياها، هاتي ايديكي. ايوه. wow، اشوف سيسي. wow. يلا امسكي. يلا حاولي شادي. لا بابا، لسعدان. لا سيسي، لا بابا. ابراكادابرا بو. بوم. تعرفوا عنا انه انا وهي بنحب السلاحف كتير، ومربيين عنا في البيت 3 سلاحف في الحديقة الخارجية. امبارح وبمحض الصدفة نازل اطعم السلاحف فبلاقيهم 4، في سلحفة جديدة معهم، ففكرتهم بصراحة انا مخلفين، بس حجم السلحفة الجديدة مبينة اكبر من الام وابو، فمش راكب الموضوع. للاسف السلحفة اللي لقيتها كان في عصفور نائر ظهرها، فهيها مصابة حاليا عندنا في البيت هون. شوفوا ظهرها مكسور، ايش هذا اللي طالع؟ معقول معدتها؟ هيها ظاهرة مكسور وطالع منها. oh my God، هي كبرانة. امبارح اخذتها على البيطري انا. شايفين؟ حكى لي انه بيكون في غراب او صقر حملها، طلع علي، ورميها، حملها ورميها عشان تنكسر عشان ياكلها. من تحت كمان مكسورة يا حرام هيها. فمش عارف، مش لاقيين حل معها، حطينا لها شوية اكل، خليناها هون على امل، على امل انه ان شاء الله بتعيش وبتصير منيحة. لما وديناها على البيطري حكى بدها صور اشعه وبدها شغلات، يعني بدها بجوز 400 شيكل ولا معيش مصاري. بس قلنا لهم انه خلص انا رح اعالجها. فشو قلنا؟ سيسي بس تكبر بدها تصير بيطريه. فلما تصير بيطريه شو بتسوي؟ بعالجها وبنحل كل الموضوع. فان شاء الله تضلها عايشه لسيسي تصير بيطريه، صح؟ let's go، يلا تعالوا نفرجيهم. الها مستر، الها مستر. بس انا بطلع. فرجيهم اياها. انا بدي اطلع كوكي. كوكي انت دايما. كوكي، تفضلوا عادي. كوكي شنو؟ كوكي قومي اصحي، اوعك تعضيني. طبعا يا جماعة سيسي الوحيدة في الدار اللي بتسترجي تطلع الهامستر. ولك مشان كيف تعملي اشوف؟ بضربه على راسه وبحمله مشان الأم بيتهال. احملي يلا يلا خدي. اشوف يما سيسي بتخافيش منه؟ ما بسوي شيء يا حرام. هاي الهامستر شو مسميها انت؟ كوكي. شو؟ كوكي. كوكي تحبيه؟ سيسي يابا شو بتحب الحيوانات صح؟ سيسي ونانا عندنا في العيلة. رجعي. سيسي ونانا عندنا في العيلة مش طبيعيين في موضوع الحيوانات، صح سيسي؟ رجعي، طيب رجعي بسرعة. رجعي رجعي يلا بلاش يهرب، رجعي بده يهرب. بدي اقول لك شغلة. إيه؟ هذيك المرة لقيته دخل على هاي هاي الكنوزة الباب، هاي جوا. الباب. هون في ثاني، ما هو مخرج. إله باب ثاني؟ هذا للطوارئ. بعد كل اللفة اللي لفيناها روحت بصراحة هيا وسيليا على البيت، ورحت أنا سويت علاج بشرة. عمل skin care يا بنات. وليزر. يلا يلا، هو اللي بيحضر على الانستغرام شاف. والله العظيم اني مستحي يعني. لا والله skin care يا بنات. يا بنات، وبنصحكم في مركز مرتب كمان. لا هلا الشباب بس. واللي بيجي من طرف الخصم. للشباب للشباب. طيب هيك كان يومنا زي ما شفتوا، ما توفقنا كثير في موضوع انه نجيب الاغراض لانه تاخرت البضاعة اللي بدها توصل بسبب المشاكل اللي قاعدة بتصير. بتعرف انتم كونتينرات البضاعة بتوصل بعد فترات من ما يطلبوها التجار. ارمز ارمز ارمز. طيب يا جماعة، فبكرة ان شاء الله بتوصل، بنصور لكم لما ناخذها. راح يكون هذا الفيديو على قناة سيسي. والدنيا صارت هلا ليل، الساعة صارت 8 بالليل، فاحنا يعني في نهاية يومنا صار لازم نودعكم. بس قبل ما نودعكم نورجيكم ال outfit. هذا هو ال outfit انا اخترته مش ماما. عن جد ال outfit بجنن. بعدين سيلي عندها outfit ين، واحد تلبسه الصبح، واحد تلبسه بالليل لما تروح عند تيتا، صح؟ اما هلا انتظرونا بالفيديو اللي رح يجي على قناتي. حطوا like واشتراك، اللي ما بحط like واشتراك رح اقتله. تقتليه؟ ولك شو هالحكي هذا؟ ولك شو هالحكي هذا على اليوتيوب؟ تقتليه؟ بدها تبند القناة. بمزح، بحبكم كتير، bye. ختمتي هيك خلاص؟